بعد ما حاول سواق اوبر يخطفها، قدرت الاجهزة الامنية انها تقبض عليه. خلال الساعات الاخيرة اتصدرت بنت اسمها حبيبة الشماعة ترند بعد ما قدرت انها تهرب من محاولة لخطفها من سواق اوبر. القصة بدأت بان حبيبة طلبت اوبر من منطقة التجمع الاول وكانت رايحة لمصر الجديدة. العربية وصلت وركبت حبيبة وبدأت مشوارها، ووالدتها اتصلت بيها عشان تطمن عليها، بس لقت صوت كاسة العربية عالي جدا والسواق كان بيتكلم في التليفون وبيزعق بصوت عالي. فطلبت حبيبة منه انه يوطي صوت الكاسيت، فرد عليها وقال لها لا مش هوطيه، وكان عمال يبرطم ويقول كلام مش مفهوم. فمامتها سألتها ماله ده يا حبيبة؟ قالت لها مش عارفة يا ماما ماله فيه ايه. وبعدها الخط قطع وحاولت تكلمها بعد كده اكتر من مرة معرفتش، لحد ما فضلوا صحابها يكلموها ويشوفوا وصلت لفين. فرد عليهم راجل وقال لهم صاحبة التليفون دي وقعت من عربية على طريق السويس وقعدت تتشقلب لحد ما خبطت في حاجز اسمنت. ولما جري عليها الراجل علشان يسألها ايه اللي حصل، قالت له وهي مش في كامل وعيها السواق كان عايز يخطفني. وبعدها جالها تشنجات وأغمى عليها. الوقعة اللي وقعتها حبيبة من العربية ما كانتش بسيطة، لأنه كان بيجري بالعربية بسرعة كبيرة جدا، وده أدى إنها تتصاب بنزيف داخلي وكسور في معظم جسمها. أهلها عملوا محضر في السواق في اسم الشروق بعدها بساعات قليلة، وقدرت الأجهزة الأمنية إنها تقبض على المتهم عشان يبدأوا تحقيقات في الواقعة ويعرفوا ايه اللي حصل بالظبط أدى إنها تنط من العربية وتقول كان هيخطفني.